السلام عليكم شباب. فحل باتريك بوكس مباشر، استيراد جديد 2021، حفيد الساقان مباشر. بس شباب، بشهادة مو 1 على 1. شوف الطير بابا، يحتاج تعليق بعد ظهر. بسم الله ما شاء الله. طبعا طير متلك، يعني والله ما ينشبع من عند هذا الطير. باوع باع العين، يعني باثنين ايديك تلزمه. ما شاء الله، باع العين 1 على 1. هو الطير كله 1 على 1. باتريك بوكس بشهادة مرعبة. يعني الاب ابن الساقان افتهمنا، الاب حفيد ال 92 على 40,000، والامايه كذلك هم حفيد ال 92 على 40,000، يعني double. يعني الطير 75% دريك فان دي بلوك، والساقان هو معروف يرجع للباتريك بوكس، بس هو من اصول الهيرمان كوستر. بسم الله ما شاء الله شباب، الطير حيل ضخم، ضخم مال تبزير 100%. استيراد جديد باتريك بوكس، باتريك بوكس 2021، استيراد جديد غير مداور نهائيا. هذا الاب ابن الساقان افتهمنا، الساقان اللي هو الغني عن التعريف، اللي هو اول national KBDB بال 2013، طابقيه على طيره بت ال 92 على 40,000 دريك فان دي بولك. هاي الطيرة 848، هاي اخت هاي تصير اخت ام الاولمبيك روسيتا، sister mother اولمبيك روسيتا. يعني هاي تصير بنت عمة او عمة الساقان. هنا الأماية حفيدة ال 92 على 40,000، هذا ابن ال 92 على 40,000 اللي هو طاير بجنحه، ثاني ice dive واول ice dive. بسم الله ما شاء الله. طابقي عن من؟ هذا ابو الكتل وهاي الطيرة فايزة 4 مرات ستان مدر. ابو الكتل على ستان مدر جايبين هاي الطيرة، يعني هاي نص اخت الكتل، وهذا ابن ال 92 على 40,000 اللي هو فايز بجنحه، ثاني ice dive واول ice dive. بسم الله ما شاء الله، شهادة مرعبة. ابن الساقان على بنت ال 92 على 40,000 اللي هي تصير اخت ام الاولمبيك روسيتا. هنا ابن ال 92 على 40,000 على نص اخت الكتل. بسم الله ما شاء الله، كل هذا الخطوط القوية ال double صايرة بهذا العملاق. هو هم عملاق، يعني ماخذ ضخامه الدريك فان دي بولوك والساقان. بسم الله ما شاء الله، يعني طير فعلا مميز جدا، مو لان احنا جايبين، بس حقيقة مميز. تحياتي.